الشخص يقول إنسان يعاني من سلس البول، يتوضأ للصلاة فينتقض الوضوء إما بسبب كحة أو عطاس، ويعيد الوضوء ويكرر الحالة هكذا، علما أنه يعاني من الكحة والحساسية، أي مجرد ما يسجد يدخل غبار في أنفه فيبدأ بالعطاس. فما حكم صلاته إذا أكملها، علما أنه يستخدم الواقي حتى لا يصل يعني إلى ملابسه، تصل النجاسة إلى ملابسه، فكيف يتصرف في هذه الحالة، وخاصة الحالة دائمة معه؟ الجواب: ليس عليه شيء، يصلي هكذا، لا سيما أنه وضع واقي للنجاسة حتى لا تصل إلى ملابسه، صلاته صحيحة، يتوكل على الله وليس عليه شيء.